لا تضرك الكثرة هواي، بس وقت الصدق باوع. حط ربعك بنص غربيل واحسب كم شخص واقع. على قد الأصابع خاف ينعدون، بس ما يصح شذر لامع. بقى الموقف تعرفه هواي، تكشف بيهم البايع. بقى الموقف تعرفه هواي، تكشف بيهم البايع. تعرفهن أطباع الناس، تعيش بينهم بايع. بالك واحذر من اثنين، القبح البيهم وطامع. لا تأمن تسولف خاف تلقى اسرارك بشارع. بالك واحذر من اثنين، القبح البيهم وطامع. لا تأمن تسولف خاف تلقى اسرارك بشارع. الثقة بهالوقت ما تراد، ترى اللي راح ما راجع. ولا تأمن بسفينة شراع، يعوفك خاف ما سامع. لا تسامح الوادم دوم، خلك صلب مو مايع. لا تسامح الوادم دوم، خلك صلب مو مايع.